بسم الله الرحمن الرحيم. مرحبا بكم أصدقائي في سلسلة دروس لا جيستيون دو ستوك. هذه الحصة غنشوفو اون ريفيزيون جينيرال. بوركوا جيري ان ستوك؟ ملي كنتكلمو على ان ستوك alors هناك plusieurs charges supportées par l'entreprise. عندنا la location, la construction, les charges du personnel, la manutention, ainsi de suite. كذلك عندما كنستوكيو une grande quantité في ستوك فعندنا واحد لو كو دو بوسيسيون او بيان لو كو دو ستوكاج لي كيتزاد. وايضا ملي كتكون اون كونتيتي صغيره فمن طبيعه الحال لو نومبر دو كوموند كيتزاد اي باغ لا سويت لو كو دو باساسيون دو كوموند كيتزاد كذلك. ومن جهه اخرى عندما كتكون عندنا واحد لا كونتيتي صغيره في ستوك فكنطيحو سكون ابل لا ريبتور، دونك باغ لا سويت لا نون ساتيسفاكسيون دو كليون. الو غروس او مودو بالنسبه لا جيستيون دو ستوك فعندنا l'objectif est la réduction du charge وأيضا satisfaction du besoin du client. Donc la réduction des charges et satisfaire les besoins du client. إذن بالنسبة لا جيستيون دو ستوك هناك 3 نقط رئيسية يجب أن تركزوا عليها أصدقائي. هناك أولا لا كلاسيفيكاسيون A B C. كنحاولوا نكلاسيو ستوك سولون 3 كلاس. دونك لونتربريز ملي كيكون عندها بليزيور ارتيكل دونك فما كتكونش عندهم لا ميم جيستيون وكذلك ما عندهمش لا ميم بريوريتي. دونك كنحاولوا نكلاسيو لي زارتيكل قلنا سولون 3 كلاس. في لا كلاس A كنستعملوا لي زارتيكل اللي كتكون عندهم لا كونسوماسيون كبيره وبالتالي دائما كيكونوا قرابين لا سورتي او بيان لونطري كنستوكيو قلنا لي زارتيكل في لا كلاس A اللي عندهم كونسوماسيون كبيره pour faciliter le chargement et le déchargement de la marchandise وكذلك pour minimiser la durée de manutention. ثم كذلك عندنا لي زارتيكل كنكلاسيوهم في لا كلاس B اللي كتكون عندهم اون كونسوماسيون موين. واخيرا عندنا لا كلاس سي كنكلاسيو فيها لي زارتيكل اللي كتكون عندهم لا كلاس لا كونسوماسيون ديالها قليله. دونك ثانيا هناك عندنا لا فالوريزاسيون دي ستوك. شنو كتعني لا فالوريزاسيون دي ستوك؟ هي بكل بساطه كنحاولوا نعطيو التقييم لي زارتيكل اللي عندنا في ستوك. باغ اكزومبل ا ان مومون دوني تي 1 جبنا 1 كيلوغرام د لا ماتيير بروميير مثلا بجوج دراهم و ا ان مومون دوني تي 2 مثلا جبنا ان اوتر كيلوغرام د لا ماتيير بروميير لكن كما كتعرفوا فلو بري في المارشي كيتغير جبناه ب 4 درهم. دونك فبالنسبه لو كو دونطري كيكون معروف مي لو بروبليم هو سي لو كو دو سورتي. دونك كيجي هنا لو رول ديال لا فالوريزاسيون دي ستوك وكنحاولوا نعطيو القيمه الحقيقيه ديال لا مارشانديز او بيان لا ماتيير بروميير اللي غتخرج من ستوك. دونك كتكون عندنا لا بروميير ميثود اللي هي فيفو فيرست ان فيرست اوت، يعني لو بروميير اونطري فهو لو بروميير كي فا سورتير. دونك في هذه الحاله عندنا 1 كيلوغرام بجوج دراهم وكذلك 1 كيلوغرام ب4 دراهم. دونك فلو بروميير سورتي كنعملو الثمن ديال 2 دراهم. وبالنسبه لهاد
لا ميثود فيفو كنستعملوها غالبا لي برودوي بيريستابل، المواد اللي كتنتهي مده الصلاحيه ديالهم، مثلا الحليب، فرماج، انسي دو سويت. ثم ثانيا عندنا لا ميثود ليفو لاست ان فيرست اوت، يعني لو ديرنيي اونتري فهو لو بروميي كي فا سورتير. وبالتالي في هذه الحاله عندنا 1 كيلوغرام بجوج دراهم، وكذلك 1 كيلوغرام ب 4 درهم. دونك فلو ديرنيي اونتري اللي هو لا ماتيير ديال 4 دراهم فهو لو بروميي كي فا سورتير. بالنسبه لهاد لا ميثود هادي فكنستعملوها لي برودوي اللي القيمه ديالهم كتزاد مع مرور الزمن، كلما بقى عندنا البرودوي في ستوك لمده طويله والا القيمه ديالو كترتفع. ثم اخيرا عندنا لا ميثود كميب لو كو موين يونيتير بونديري. بالنسبه لهاد لا ميثود هادي فكنحاولوا نعملوا لا موين ديال لي بري، مثلا عندنا البرودوي لا ماتيير بروميير الاولى بجوج دراهم والثانيه ب4 دراهم، دونك فكنستعملوا لا موين. لو كو دو سورتي غيكون اذا هو 3 دراهم. ثم ثالثا عندنا لي ميثود دابروفيزيونمون. بالنسبه لي ميثود دابروفيزيونمون فكنحاولوا نجاوبوا على دو كيستيون اساسيين اللي هما combien, donc combien on va approvisionner ou bien combien on va commander. ثم la deuxième question, quand, يعني quand on va déclencher la commande. donc فكتكون عندنا هنايا لا كونتيتي اما غتكون فيكس ou bien variable، وكذلك بالنسبه لا دات كذلك اما تكون فيكس ou bien variable. donc فكتكون عندنا لا بروميير ميثود هي لابروفيزيونمون اوتوماتيك. دونك هذه في الحاله ملي كتكون عندنا لا كونتيتي فيكس وكذلك لا دات فيكس، ففي هذه الحاله كنستعملوا لابروفيزيونمون اوتوماتيك اللي كتسمى كذلك سيستيم كالوندير. دونك فكتكون عندنا اون كونتيتي فيكس باغ اكزومبل 200 يونيتي، وكتكون عندنا كذلك لا دات فيكس ابري مثلا شاك سومين. دونك فستوك يكون عندنا على هذا الشكل هذا. ثم ثانيا عندنا بوين دو كوموند. ففي هذه الحاله هذه ملي كتكون عندنا لا كونتيتي فيكس مي لا دات الي فاريابل ف كتسمى بوين دو كوموند. دونك كتكون عندنا لا كونتيتي فيكس مي لا دات الي فاريابل. بارفوا غتكون عندنا اون سومين، مره اخرى ابري 2 سومين. دونك كيكون عندنا بوين دو كوموند كيكون عندنا ابارتيغ دو واحد لا كونتيتي، مثلا اون ديكلونش لا كوموند وهنا كيكون عندنا لو ديلي دابروفيزيونمون. دونك لو ستوك اوغمونت اي انسي دو سويت. اون فوا كنوصلوا للستوك d'alerte on déclenche la commande. هنا كيكون عندنا ce qu'on appelle le point de commande et le stock augmente ainsi de suite. ثم كتكون عندنا لا ميثود الثالثه لا ميثود هيبريد. هذه بالنسبه ملي كتكون عندنا لا كونتيتي فاريابل وكذلك لا دات فاريابل، هذه كنستعملوا فيها غالبا لا probability. ثم اخيرا لا ميثود دو ريكومبليتمون بيريوديك. بالنسبه لهاد لا ميثود هادي فكتكون عندنا لا كونتيتي الي فاريابل مي لا دات فيكس. اذا غروس مودو بالنسبه لا جيستيون دو ستوك هناك 3 نقط رئيسيه. اولا عندنا لا كلاسيفيكاسيون ا بي سي، كنكلاسيو لو ستوك سولون 3 كلاس. ثم ثانيا لا فالوريزاسيون دو ستوك، كنحاولوا نعطيو القيمه الحقيقيه ديال ستوك. ثم
ثالثا les méthodes d'approvisionnement.